السلام عليكم، شلونكم اصدقائي؟ ان شاء الله مرتاحين، ان شاء الله بخير. اليوم صورنا فكرة جديدة. شنو الفكرة؟ الفكرة مال اليوم تعطي موبايل الشخص مثلا قاعد واقف او قاعد، المهم تعطيه الشخص، شنو الحكاية؟ المهم تعطيه الموبايل تقول له مرخصك رايح للتواليت، تكرم هسه بس خلي الموبايل يمك، بس بعدين نسوي اختلافيه عليه. يا رب يعجبكم المقطع، خلينا نتابع، يلا. ما يمك تروح الحمام ما طول ثاني. انا معزة مو؟ اريد اروح الدنيا انا دقيقتين وأجي. ما طول. هذا باقي الموبايل؟ هو باقي التليفون من الجرب، جرب واقف. شبكة الموبايل مال ولد؟ يا والله. ها؟ شبكة الموبايل مال ولد؟ هو قال لي لا، انت بكت مني. تعال جيب. ليش بكت؟ ما عليك فوق موبايل؟ ما تبغى اشرب جقرن اما طلع الباكيت. طلع الباكيت. طلع الباكيت جيب هاي. شنو؟ طيني الباكيت. ليش بكته؟ طيني الباكيت بيدي. ليش بكته ليش؟ انت وين بيتكم؟ شنو؟ ما غير من الله. لا انت وين بيتكم؟ وين الموبايل ذاك الاخ؟ يلا. بس اقول لك الامنية هنا. ظل قاعد. يلا ها. لا عمار ليش الموبايل مال الولد ليش بايقه؟ هو خلاه يمي. حبيبي عمار شيله خلينا نوديه. هاك الزلمة شيله والله. امشي شيله والله. امشي. دفع بكل الموبايل مال الولد. ها؟ تعال. لا بكته. تعال روح بلغ الامنية. شيل عمار عليك. شو بلغ الامنية؟ شيله بربك. انا ما باقي. هو جاي يمي قال خلي بس اروح للتواليت وارجع. شلون تبوق الموبايل مالك؟ مو عيب؟ انا عيب علي ابوك التليفون. لو قايل انا اعطيك موبايل، لو قايل انا اعطيك موبايل. لا هو جاني قال خليه يمك وروح. هو لا انت بكته. ايه متاكد؟ ها عمي روح روح. احلف. معك هذا ربي هو قلبي. زين انت شايف الكاميرا؟ ادري. اشكرك. نعرض لو ما نعرض. هلا بطل. السلام عليكم. صديق وين التليفون بقي هنا ترى هذي؟ ما طول بس لحمامك بقي هنا مكان. لا هو الباقي الموبايل. هذا باقي الموبايل؟ حبيبي انت باقي الموبايل هذا؟ لا حبيبي. هذا الموبايل مالك والله هو الجرة. هذا الولد؟ مني والله. مو هذا الولد؟ هو باقي، هو شنو باقي مني؟ شنو جرة؟ عارفك تعرفني. شنو جريته؟ هسه خليته يمي قلت لي. اعطيني موبايل، اعطيني موبايل، اعطيني الموبايل مالتني. اخذ الموبايل اخذه. روح بلغ الامنية. روح بلغ الامنية. روح. طيب الجنسية مالتك. هو خليته يمي قلت له بسرعة بلغ الامنية وتعال. طيب الجنسية مالتك. ما اعطيها يا شنو؟ طيب الجنسية ما اعطيها حبيبي. بايق موبايلنا شنو؟ يا شنو بايق موبايلكم؟ قال لي خليه يمك راح اروح للتواليت وارجع. لا ما قال لك ولا حبيبي. بايق الموبايل. شنو تختلف علي؟ بلغ الامنية. راح يجون شرته. هو باقي اختلفت عليه. ما اختلف عليك. شنو الحكي هذا؟ ما قلت لي خلي حبيبي. لا يا ابا لا. الموبايل ليش؟ قلت لي خلي التليفون يمك راح اروح للتواليت وارجع. لا حبيبي ما في عيب ترى والله عيب. يا ابا لا مو تختلف علي. الموبايل انت مالك موبايل؟ يا ابا وين ياخذ؟ لو قايل لي انا اشتري لك. امشي نزل ايدك هو اللي يسوي خير ما يراد. لو قايل لي انا اعطيك موبايل. لا حبيبي عيب. اخر عيب تبوق الموبايل. لا تمد ايدك علي فهمت؟ لا نزل ايدك. نزل ايدك. عمار تعالوا ويانا. عمار هو باقي تليفون اخته. تعالوا ويانا. روح حبيبي روح. تعالوا ويانا. عمار امشي امشي تعالوا ويانا. امشي بالعين وغالي حبيبي. امشي ويانا. موبايل ليش تبوق مال الولد؟ شنو وقته يا ابا؟ شنو ما تشتري موبايل؟ يا ابا روح مو تخليته امشي امشي امشي. تفضل حبيبي تفضل. عمار جرى عمار امشي عمار جرى جرى. يا ابا نزل ايدك. ترى وجهه صار اصفر. ترى كاميرا خفيه صدق كذي. كاميرا خفيه والله. تعبني حبيبي والله والله. نعرض ما نعرض. بس الموبايل شو تسوي؟ نزبل. على راسي. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ صار صاحبك شاشة. يلا واحد اثنين ثلاثة روح. على قدكم. ايه. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو صحتكم؟ ان شاء الله مرتاحين، ان شاء الله بخير. بدينا وياكم حلقة ثانية من عبرت عليك. الاسئلة مال اليوم كلش حلوة ومميزة، ان شاء الله تعجبكم. يلا بنزل. يلا تعال. ايش تسوي بابا؟ هلا معلم. ايش تسوي؟ شنو محضر سؤال اليوم؟ شو محضر سؤال؟ اليوم انا سؤالي عن الهول، بعدين اسولفكم عليه. حلو، انت شو محضر؟ انا سؤالي عن الصبيناغ. شنو؟ تعرفه صبيناغ؟ زين ما سالتك عن سؤالي شنو؟ سؤالك شنو صدق؟ السؤال اليوم على شركة الايفون. ايه. يقولون شركة شركة ايفون. لا جيبها جيبها. لا. يقولون شركة شرب الايفون شرب تسحق. مشتق من كلمة الفافون، صدق لو كذب؟ طبعا والله هي حقيقة، هاي صحيح، انا اشهد فيها. سلام. زين موسى. هاي شنو هذا؟ اعطينا خل نقدم عادي. يا سعر اليوم طه. وعليكم السلام، هلا حياة لو بيك. هذا جهاز الايفون. نعم. صحيح كلمة الايفون مشتقة من الفافون؟ يقول لك اسم الايفون مشتق من الايفون. اي صحيح. زين هو بداية الشركة يقولون هذا مؤسس هاي الشركة كان يبيع فافون، كان اشترى فافون وماي فافون، وشوي شوي طورها، طور الفكرة مالته، حولها الى اجهزة، الله وفقه وتحول من الفافون وماعين وجداري الى شركة مال موبايلات. صدق لو يعني كذب هاي الرواية؟ شنو رايك؟ ما اعتقد هاي الفكرة. يعني كذب؟ كذب طبعا. يعني شنو ترويج هذا لو شنو؟ لا مو ترويج، يعني هو يعني اسس له شركة وتليفونات، يعني التليفونات ما يعرف يعني خما يلم فافون وبعدين يبيع تليفونات. اساسا من الفافون. اي بس خما راعي يلم فافون. ها؟ خما راعي يلم فافون. يعني السايب الاساسي كانت جدريه، حولها الى تليفون موبايل. يلا مشكور حبيبي. السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله مرتاحين وان شاء الله بخير. طبعا انتم دائما تسالوني، اكثركم يسالون ليش تضربهم جهال، ليش يعني تاذيهم؟ طبعا بالحقيقة ما اذيهم، يعني هي عجوله خفيفة ما تاثر ذاك. يعني هسه هذول بيهم ذره مال الطفولة، يكون موبايل تجيب، فانا ما اضربهم يعني من صدق، عجوله خفيفة. عجوله خفيفة هيك، يعني عجوله مجرد انه اخليهم. ايه هي عجوله خفيفة يعني، بس مجرد لان انا وراي كون اكمل التصوير، وراي عندي غير شغله، عندي وقت محدد انه اكمل التصوير مالتي، وراها كون اكمل وراها كون اكمل المونتاج، ورا المونتاج كنا حمل المقطع، وانا عندي وقت محدد انه اكمل التصوير هذا. هذول يقعدون يلعبون بيناتهم، يهوسون، يسوون خبالات. يلا اقطع التصوير. الجلال والجمال والثناء والجمال.